اي حاجة تقالت اني اقول لي قدامي، هو ديما كيجلس قدامي وجالس مع واحد. الولاد كانوا كيقادوا الكوابل، يلاه بدا الحلاق كيحس ليا توصل، وصل النص تاع الراس، يلاه وصل حدا البصله الاستثنائية هو يتقطع الضو في كادير في داك ال secteur، تقطع الضو وانا ما بقى ليا والو الكار. عرفتي كيمشي صافي الله يقولها. اقرب ها البانكا الفايكينغ والله العظيم. واحد قرب بوقال، بوقال مشيت بحال بوقال. بوقلبه. بوقال ما كيديرش ال dégradé هو. الزلافه. والله العظيم. عرفتي معاش غنوصل؟ مع الحصة وغنوصل مع l'examen صاحبي. ولقيت الوليد حدا l'agence تاع ال septième، وجايب لي الطابليه صاحبي، جيب لي واحد الطابليه، غير طلع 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 الطوموبيل، طلع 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 طلع، وجيب لي واحد ال registre واحد ستيلو. باقي راه دخل، غتمشي عند الحارس العام وغتسول اش من classe، دخل direct. عرفتي انا جاي من القانون، القانون انا انسان قانوني فهمتي، كنقرا ال droit، غندخل مع واحد المؤسسة ما عرفتهمش اش كيقراو فيها كاع، وما كاع ما فراسي انايا بعدا كاع واش تيقراو بالفرونسي. وانا ندخل مع طلعت للقسم مع دقيت، حلات ليا استاذه وهو يدير ال classe كراخ. قلت لها جي كيفاش زعما نتبيدق انا مع الصباح مع اول دخله مع نتبيدق. ايوا كاش واحد قرر وبداو تيقولوا مسكين الله يشافيه، مسكين الله يشافيه. واش الدراري اصاحبي، والدراري كان صاحبي مسكين الله يشافيه، مسكين الله يشافيه، الله يشافيه مسكين. واحد قرر وانا فهمتي جالس بحال هكا مسكين الله يشافيه. واحد شوية وانا نمشي معاهم في الهضرة، امين كنقول انا امين امين امين، وحنا نبلبلوها في القيس. ولا شكون اللي طالعه عليه الطليعة؟ الاستاذة. الاستاذة. واسكتا الله يشافيه مسكين. آمين. كتسمعي هكا في القيس. آمين. الله يشافيه آمين. مسكين مسكين. آمين. وانا تنقول امين امين. واعرة طلع شهيده في شكل الله يشافيه صعب. الله مسكين. يشافيه. امين امين. الله يشافيه آمين. مسكين آمين. مسكين. آمين. الله يشافيه آمين. مسكين. آمين. آمين. وحقر. واعرة كيف فكرتيني. والله العظيم. عرفتي مع داك الصلاة ديال القيس. تما عرفوني الدراري واش تانا فهمتي مدقوق، ما كاين حتى ورقة، contrebande. عمرك شي بنادم contrebande غير قانوني يقدر يعيشك، الخاوي الخاوي الخاوي. واحد قرب بنادم مشفور، عرفتي بنادم مشفور هكاك. في ال pause خرجنا عشيري كيدير فين ولد فين انت؟ قلت لهم اكادير. واش ليحه؟ فهمتي ما بغيتش زعما ديك اللعبة تاع اي حاجة تقالت اني اقول اللي عجبك. الا تعصبتي، الا تعصبتي مشيتي شريتيها. فيها. انا عرفتهم كيفاش دايرين. شريتيها. تعرفت عليهم، مشاو عرضوا عليا الدراري فطرنا، ويجي عندي واحد الدري ولد رباط، قال لي عشيري انت économie. قلت ليه كيفاش؟ قال لي واش économie انت؟ قلت ليه لا. قال لي وكيفاش جيت تقرا معنا هنا؟ قلت له اخويا انا راه كنت كنقرا ال droit القانون وما عجبنيش وجيت نقرا هنا وما البروش ما عرفتيهاش. ما عرفتهاش اصاحبي ديك الساعة، مازال ما عرفت انا كاين قبل. السمية ديالها شنو غنقرا. والله الا كاين قبل. انا مشيت عند الحارس العام قال لي عندك ال comptabilité، ما عرفتش انا اش غنقرا كاع. قال لي راه عندنا examen مورا ال pause. إيه، كيكون مورا الاستراحة مورا ال pause. انا ديك الساعة تا صاحبي الكلمة الوحيدة اللي عارف بالفرونسي هي ال septième. واحد قرب، عرفتي الكلمة الوحيدة اللي عارف بالفرونسي انا اللي جايبها كتعاود فودني هي ال septième. Septième examen، داكشي تخربق ليا في الراس. وانا نزيدتي مشيت انا. دخلنا ال classe انا نزيدتي، قلت لها مدام انا راه يلاه جيت. هي تقول لي وشني غنعمل لك انا شني؟ عرفتها شمالية، عرفتي الشماليين ديك ال catégorie المسمومه في الشمال، الا قالت لك شني غنعمل لك انا يعني صفر، واخا تجاوب صحيح صفر. فاش غتقول لها علاش حطيتي صفر راه كلشي صحيح، غتقول لي نقلتي. واحد قرب. إيه، la situation فاش والله العظيم تقول اصاحبي. بيناري يعني صفر صفر ياك. صفر صفر. إيه. وانا نوض مشيت عند الحارس العام، قلت ليه مسيو، قلت ليه انا راه يلاه جاي، قلت ليه هاد السيدة قالت لي ندوز examen. اش قال لي مسكين الحارس العام الله يعمر هذا، واش غندير لبوك انا؟ واحد قرب. إيه، ناري. ما رجعتش للقسم، ما رجعت حتى سالات الحصة وانا نمشي كنطلب في هذيك الشمالية، الله يرحم لك الوالدين استاذه وكذا هادي، خليني بعدا راه يلاه راه من الكار استاذه، من الكار جيت دخلت direct. اش قالت لي؟ قالت لي وشني هاد الحسنة عامل انتينا في راسك؟ قلت لها استاذه راه ما تحكميش عليا بالحسنة، واو استاذه يا صاحبي واش شي شمكان. اش فهمتي؟ قلت لها استاذه راه كنت كنحس باش نجي عندك نبريزونتي مزيان، قلت لها تقطع عندنا الضو في الدرب، قلت لها وصلت وقت الكار وانا نجي كنجري، قلت لها وجيت بحال هكا. بدات كضحك، قالت لي صافي نعطيك اسبوع ت préparer فيه. المهم préparer ت ال compta، préparer اتو معايا واحد البنت هي اللي تعرفت عليا. صافي. تعرفت. سرعة البرق. اخويا راه انا خويا. انا نبغي. انا كنتبغى. جات عندي ديك البنت قالت لي شوف اشنو سميتك؟ قلت لها محمود. قالت لي سميتي منى. سميتها منى، حيت دابا هي مزوجه ما نقدرش نقول سميتها. سميتها منى، سميتها هدنة. المهم قلب عليها خدام عقلك. جات عندي هدنة قالت لي انا ن préparer معاك ما تخاف والو، والله العظيم préparer ات معايا. لي زيبيت هذا سير عندي هنا. جات فهمتي، préparer ات معايا ديك هدنة ياك، préparer ات معايا هدنة وانا نجيب 12 في ال compta. ويلي ويلي ويلي، اقسم لك بالرب والله جبت 12 صاحبي، 12 على 20. والله الا وين بالله سيمانه تاع préparation مريقل. ولكن راه فهمتي راه préparation فانيديه rose. كتعلم كتقرا دغيا غتعلم، دغيا غتعلم. من تما بدا كيدخل معايا داكشي ديال هادشي تاع l'entrepreneuriat. المهم دوزنا العام بديت كنت adapta، دغيا كنت adapta انايا والو، انا ما عنديش مشكل. انا دابا هادشي اللي بغيت نوريك انايا، ما تبقاش تفكر في المشكل، فكر في الحل. اما فاش كتفكر في المشكل ما عمرك كدير شي لعبه. حتى في ال préparation كيخصك تفكر في الحل غتنجح وحقر. المهم تعاشرت انا مع دوك مساخط الوالدين، تعاشرت مع دوك مساخط الوالدين، تعاشرت معاهم. بدينا كنتجمعوا تنلعبوا كره كدا، وانا تنلعب كره. شي الدراري الا بغيتي تعاشر معاهم وما يطلعوهاش عليك يعرفوك صليب، خصك تكون كتلعب كره. فاش كتكون لعاب ديال الكره، لاعب فهمتي، ما تخاف والو، ما كاين اللي غيتصرف عليك وحقرب. une fois كتكون عبي في الكره بيتي، واخا تكون صحيح، شي تكون صحيح boxeur غيطلعوها عليك، والله تيطلعوها عليك برا. وهذا الشيء اللي طرا لواحد الدري كان معانا، الدري كان معانا وصحيح صحيح بزاف، ولكن كيقول لك اودي الجماعة كتغلب الشجاعة. الجماعة كتغلب الشجاعة، ما عنده ما يدير. هو مالو، هو كان كيلعب ولكن دفاش هو فهمتي، ما كيجري وحقرب. راه واحد النهار كيجري تخرج من ال terrain صاحبي، كيجري هو كيلعب هكا وكيشوف في الارض وفات السطر، وتيعيطوا عليه الدراري ويا وهاد الطريق هاد الطريق وحقرب وخرج خونا. ولكن هو فهمتي anormal، هو م décalé واحد شوية، م décalé واحد شوية، واش فهمتي، كي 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 كيزقل والله العظيم. غباوي يا صاحبي، غباوي وحشي والله الا sauvage برا. وخونا حساس، هو sensible، هو طلع عليه كيغرغرو عينيه فهمتي، كطلع عليه كيغرغرو عينيه. نهار اكتشفنا حنا هاد القضية هادي ديال كطلع عليه كيغرغرو عينيه، انا مالي، انا كان عزيز عليه داكشي ديال الكمبيوتر، شي حاجة فيها طليعة. اش كندير؟ مشيت اسيدي واحد ال programme كان سميتو Crazy Photo واقيلا، الدراري اللي مجهد شوية فكرني سميتو Crazy Photo واقيلا، Crazy Photo، لا ماشي Photo Filter، لا ماشي Photo Filter، هاد Crazy Photo نقدر نكون غلط في السمية. هاد Crazy Photo كتشد تصويره، دابا التصويره كتشدها وكتبدا تحرك فيها الفم العينين النيف، كتولي كتحرك بحال الفيديو. وحقرب النقيطات، كتبدا دير النقيطات هكا وكتحكم انت في اللعيبات اللي بغيتيهم يتحركوا والله العظيم. ومع طرا واحد ال plan مع واحد الدريه فهمتي، طرا واحد ال plan مع واحد الدريه وحنا شفناه في واحد الساحة، كنقول لها ساحة المشوار، واحد الساحة كبيرة، كنا حنا مريحين تما حنا الدراري، وتيبان لنا داك العشير فهمتي تناقش كيهضر هو واحد الدريه، واحد الشيء ديما ديك الدريه هو يبدا كيمسح عينيه كيبكي. خرجنا حنا سيناريو ديال داكشي اللي طرا ليه، عطاوه ليا، شديت انا التصويره ديالو فاش كنا تصورنا في واحد الصواري، ماشي صواري، واحد fête d'intégration، fête d'intégration. شديت ديك التصويره قطعتها، دخلت هذاك Photo Crazy ولا Crazy Photo، وانا قديت ليه دوك النقيطات تاع الفم. كان واحد ال programme كترقق به الصوت، جبت لمو الصوت ديالو حيت هو عنده الصوت بحال تاع الحاجب كيهضر بحال هكا، قديت ليه الصوت ديالو، لحتها تبارطاجات بالبلوتوث، ديك الساعة البلوتوث اللي خدام بلوتوث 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 بلوتوث، تنشرات في هذيك l'OFPPT، تنشرات. انا مالي، انا كنت ديك الساعات ما مكتملش، مازال انسان ما مكتملش فهمتي، كنفكر غير في كنت بيتي، كنفكر اسيدي غير في القالب اللي غندير لك، ما كنفكرش في les conséquences، ما كنفكرش في حالات حصلت اش غيطرا. المهم تنشر داك التصويره بالصوت باللعيبات، كلشي كيقول لي كيفاش صوبتي هكذا، داكشي غريب العيون، داكشي غريب. ديك لغت ليه في ال classe جالس انا فهمتي، ديك واحد شوية الضل. عرفتي الظل؟ واش عرفتي الظل؟ الظل الظل هكا، الظل هكا. بديت كنقصح وجهي باش حتى الا ضربني بالتسرفيقه نهز الضربه. الدموع تال هنا الدري، الدموع تال هنا. قلت ليه خاي سبايدر مان، قلت ليه مالك اصاحبي كتبكي؟ هاد مسح هذاك الفيلم. عرفني واش انا اش كيقول لي العقل الباطني ديالي انايا، كيقول لي الا قلتي ليه اش من فيديو غيعاود يقول لي امسح داك الفيديو بواحد الطريقة اللي عنيفة. قاصحة شوية. الدري عرفتي قداش اصاحبي، musculation اصاحبي، غيهزني فهمتي، وغادي يضربني وغيعاود يحطني وغيعاود يقول لي غتمسح. واش ماشي بابا؟ لا لا ماشي هو، لا لا. صافي. لا. اش درت انا؟ قلت ليه واش الفيديو ديالك فاش العباد ديال فاش كتهضر على ودي ديك الدريه؟ قال لي اه. قلت ليه هذا صاحبي، قلت ليه حنا في اكادير عندنا هادشي هذا صاحبي. سياسي مع راسك اصاحبي، وراه هذا صاحبي، لا صاحبي زعما راه الثقافة هذيك ياك. قلت له culture. هو يترون ترون ترون. قال لي كيفاش؟ قلت له والله اخويا لا عادي بالرب. قلت له عرفتي اش غدير؟ قلت له غدا نتيليشارجي واحد فيديو ديالي انا صاوبوه الدراري غتخرب بالضحك. والله العظيم. ويقول لي انا نعاود نشوف. انا عطيت قلت له ياك اصاحبي شوف، قلت له ما فيه حتى شي حاجة زعما، قلت له بغيتي نمسحوه خلينا نمسحوه ما عنديش حتى شي مشكل انا. عرفتي الدراري كلشي كيتسنى ديك الدي يضربني. ما ضربنيش اصاحبي والله ما ضربني. قنعتيه يا صاحبي. وقنعته اصاحبي. ما يمكنش اصاحبي. هو يتفرج في الفيديو ديالو هو يخرب بالضحك. قال لي انا اللي صوبت عليك شي حاجة هانيه. قلت له راه التليفون. قلت له عيش اصاحبي عيش عيش عيش. بريقل بريقل. عيش اصاحبي. بريقل محمود. وحقر هو يمشي. اش دار هو؟ مشى للبانت قطع التصويره ديالي هو يديرها في ذاك القرد اللي هو يصيفطها لل classe كامل. وحقر يتوب يتوب ايوب يتوب ايوب يتوب يتوب. صيفطها لل classe كامل ديك التصويره ديالي دارها في واحد القرد وبديت كنضحك كلشي classe كيضحك. قلت لهم ما يضحكش شي واحد. ضحكوا ضحك ضحك. يقول لك ما ضحكوش. الله العظيم. سير اسيدي دازت هادي. هذاك الدري بان ضعيف بان ضعيف. مشينا سيدي دازت الايام فهمتي، دازت سيدي الايام غادي نشطراو التحمس. دابا حنا كان الوالد كان مربي فينا واحد ال plan في الدار، ديما كيجيب لنا الوالد ديك ال fourniture، كيمشي يتقدى لنا من المكتبة اللعيبات ديال ستيلوات gomme فهمتي، كيشري لك داكشي حجم عائلي قد هكا قد هكا كيجيب لك القرعة ديال اللصقه قد هكا باش ما تبقاش تقول لي ديما شري ليا شري ليا شري ليا. كيجيب لك اللي قد هكا قد هكا حقره كبيرة. واحد النهار انا نهزات ديدا معايا هذاك الدري مالو يلاه طاحوا على ديك الترتيبه ديك الخنزه اسميتها اسميت ديك الترتيبه الخنزه الدراري بحال البوماده اسميتها واحد الترتيبه خانزه. لا ماشي عزية ماشي عزية لا ماشي عزية هي بحال البوماده حمراء. ستيليس معلم ياسين ستيليس. يلاه طاحوا على ستيليس دارها هو مربي الغفاله فهمتي. وديك الساعة كان داك اللي تاع البانكا، كان داك اللي تاع الا عندك بانكا كتبان ميكرو فهمتي، كتبان في شكاع. هو يدير ستيليس هو يتهبط ليه واحد فهمتي واحد القزيبه ديال المعزه ما معاه هو شعرو حرش فهمتي. عرفتي المعزه فاش كتولد وكتعمر لها القزيبه بداك الماء تاع الولادة هكاك سارده واحد البانكا سارده فهمتي مارجه، ودارت ليه البهق في العنق، دارت ليه البهق. المهم مرض زائد خانزه وجا بها للقسم. لا كويبه مزيانه لا ريحه مزيانه لا عنق بقى عندك مزيان لا منظر مزيان، ما تقدرش كاع حتى التيتيز ما تقدرش طيحو بهذاك الشيء. وانا نجيب وخانزه صاحبي هذيك الترتيبه وخانزه. واش انت مازال ما خفتي من هذا؟ شكون؟ لا لا صاحبي واش انت مريض؟ والله الا بصحتك اسيدي بالله. اش طرا؟ جالسين في ال classe هو كيجلس قدامي، هو ديما كيجلس قدامي، وجالس مع واحد الدري با كولونيل في العسكر، با كولونيل في العسكر. جالسين انا وياه وانا جبد ديك درت ليه ديك هكا ويشوف عرفتي فاش خرب الضحك. تخيل معايا بنادم صح عشيرك ياك وريتيه عرفك اش بغيتي دير بها. خراب كودات هذاك هو وريت ليه وعرفني اش بغيت ندير بها. اش قال لي هو؟ زادني واحد النصيحة اخرى. اشنا هي؟ قال لي ما ديرها ليه في البانكا حتى يكثر الصداع في القسم كلشي كيبغي يجاوب، حيت قال لي داك الصوت غيتسمع. صافي انا نحلها. يا بنادم. مع كتسمع ديك mais non monsieur, normalement l'environnement de l'entreprise c'est effectivement l'organigramme et la structure de cette entreprise. قرب حنا oui monsieur. عرفتي خونا اللي حدايا راه خونا كان يموت بالضحك اصاحبي، خونا كان يموت دمع اصاحبي. oui donc واش باقي؟ الاستاذ راه كيشرح. باقي اصاحبي. واش عرفتي واش شتي داك ال tube، داك ال tube تاع اي خوا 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 خوا. Oui donc pour la création d'entreprise, c'est quoi une entreprise SARL? Monsieur, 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 monsieur. انت كتسالي ديك مسيو حقا سالات كركمناها. اش قال لي هذاك عاوتاني؟ قال لي شوف ما تلوحهاش direct، قال لي كركمها في القاعد عاد لوحها في ال poubelle باش ما تبان. باش ما تبان. إلا محتاج شي خدمة فالبيرو ولا فال informatique ولا فال design ال graphique، مح مولتي برود حاضر معاك، سواء ف CV، رسائل تحفيزية، مونتاج فيديو ولا carte visite. غادي تلقى تعاون سهل ومناسب باش تبدا خدمتك. صيفط ليا message دابا فانستغرام @maha.multiprod33.